اكتب لها رسالة مني. علاش اليوم مش امس؟ علاش العدد هذا مش امس؟ راهي تفضل مشكلتها عندها عام وعامين و3 سنين. راهو النضال مبدئي مش مصلحي، راهو النضال لاجل المبدا مش لاجل المصلحه، مش لاني شفت انه اليوم تم الافق في فتح هذا الملف نجي ونوقف، وغدوه كي نلقى الافق تسد ما نجيش. لا، لابد ان نجي ونجي ونجي ونجي. وهذه رسالة باش توصلها، راهو اذا اليوم فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد أن ينكسر. هناك الإمام، لا هناك الإمام. نحن هنا، نحن ملح الارض، ماناش خارجين منها البلاد، واحنا باش نهبطوا في تونس وباش نبنيو تونس. اخواني واخواتي، كلمة اولى لكم انتم. سامحوني لو من قلبي عليكم جميعا. علاش اليوم مش قبل؟ علاش اليوم مش قبل؟ علاش؟ صحيح ثم ظروف تحكم وثم ماديات وثم التزامات، ولكن والله العظيم اخوانكم اللي رابطوا في سنين نفس الوضعية ونفس الظرف اللي تعرضوا فيه. ماناش نزلزل فيك، ماناش نستعطوا فيك، ماهوش ملف اجتماع وانما استحقاق. البلاد هذه هم الدكاتره. راهو اليوم الناس هذه اللي كنت اعمارها واللي سندت اعمارها سهرت شبابها فيما خاطر البحث شافت الدكتوراه. حرية، كرامة وطنية، شغل، حرية، كرامة وطنية، شغل، حرية، كرامة وطنية، شغل، حرية. شغل، حرية، يا رئيس الجمهورية الدكتور عبد، يا دكتور دور دور على حقك بالدستور، يا دكتور دور دور على حقك بالدستور، يا رئيس الجمهورية الدكتور أولوية، شغل. نوصلوا زملائي باش نبينوا للناس الكل اللي ملفنا ماهوش ملف اجتماعي، وماناش جايين نستعطوا، ماناش نتقدم فيش دكتور ما عندوش مصور. تعرف اكثر الاشياء اللي تؤلم واكثر الاشياء اللي توجع واكثر الاشياء اللي تحرك القلب وان يبدا باباك مريض ولا امك مريضه وما تمشيش تداوي. تعرف علاش؟ يقول لك لاباس عليك، ومش لاباس عليك، على خاطر يعرف ان انت ماكش لاباس عليك وانت ما عندكش فلوس، والدولة ما خدمتكش وما عطاتكش خدمة وما عطاتكش حقك. راهو اليوم باش نكونوا واضحين، اللي عملتوه اليوم، مرحبا مرحبا زملائنا من ولاية المنافسين. شكرا شكرا. وقت اللي حاطين البيان بتاع الوقفة بتاعنا طلبوا منا برشا دكاتره. شغل، حرية. كرامة وطنية، شغل، حرية، كرامة وطنية، شغل، حرية، شغل، حرية، كرامة وطنية. مرحبا بكم زملائي وزميلاتي الدكاتره، مرحبا بكم مرة اخرى، مرحبا شرفتونا ونورتونا. نورتونا بحضوركم اليوم. أريد أن أقول لكل دكتور ودكتورة، أنت فخر للبلاد. وانا جيت اسمت زملائي العارفين عن العمل، نحب نشير اشارة للي احنا ماذا بينا للموظفين بصفة عامه، ماذا بينا تدرج الدكتوراه في الصلب الوظيفي هكاك باش.